ده انت مربينا يا ابو صلاح وعارف انا لو متشعوز اهد الدنيا. جرى يا صلاح؟ مالك يا اخويا؟ ما بالحب ولا هي امك بعتك عينيا عشان تتكلم؟ خلاص يا مره، اللي دخل امه في حكايه دي اخفي جوه. يلا لا ذكر يابا، ذكر يا ابو صلاح. اطلع بره صلاح ورجلك ما تهوبش المطرح هنا تاني. يا بفهم حرام عليك، مش كل يوم في حضن مره شكل والاسم بيزغرطولك وبتطلع تنام. يابا الناس بتتكلم عليك وحش، بيتكلموا عليك وحش، افهم. بره يا ابن الكلب يا وسخ. انا اللي وسخ برضه يا سلطان. اخرس على بره يا لهوي. اخرس يا مره بره. ماشي يا ابو سلطان، الكلام ما خلصش بس اعتبره حصل.